أثارت الفنانة المغربية فاطمة خير الجدل على مواقع التواصل الاجتماعي بعد ظهورها حليقة الرأس. ونشرت الممثلة المغربية فاطمة صورة لها وهي حليقة الرأس بسبب إصابتها بالسرطان، وذلك ضمن أحداث مسلسل. وعلقت على الصورة قائلة: سناء هي من الشخصيات القريبة إلى قلبي، بعفويتها وبطيبتها، بمحبتها لمن حولها، بعطائها بدون مقابل، بإنسانيتها رغم ما عانته من تجربة قاسية في طلاقها والمشاكل التي واجهتها في عملها، ورغم مرضها الذي أخفته عن الجميع كي لا تحملهم همومها، إلا أنها بقيت قوية صامدة ومتفائلة ومحبة للحياة. فالمرض قدر، لكن الحياة قرار لمن لا يستسلمون. اللهم اشفي كل المرضى وهون عليهم آلامهم، وامنحهم القوة والصبر، وانعم عليهم بالصحة والعافية. وفي سياق آخر، دعت فاطمة خير النائبة البرلمانية عن فريق التجمع الوطني للأحرار خالد أيت طالب وزير الصحة والحماية الاجتماعية إلى توفير الدواء بالمجان لمرضى السرطان. واستحضرت البرلمانية في تعقيب لها على جواب لوزير الصحة معاناة مرضى السرطان بسبب ارتفاع تكلفة العلاج وقلة الإمكانيات، داعية إلى توفير الدواء بالمجان وتقريب مواعيد الفحوصات لجميع الفئات المعوزة. وتمنت البرلمانية التجمعية ضمن جلسة الأسئلة الشفوية بمجلس النواب المجهودات التي تتطلع بها وزارة الصحة للنهوض بالقطاع